السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا في أفضل حال. شرحنا في فيديو سابق عن طريقة تصميم الموكب باستخدام برنامج الأدوبي فوتوشوب، لكن لو ما تعرف للفوتوشوب لا تروح بعيد، بقولك عن بديل بعد دقايق. في ذاك الفيديو عرفنا طريقة تحميل الموكبز من الإنترنت والعمل عليها، وأيضا عرفنا طريقة إنشاء الموكب أنفسنا باستخدام أي صورة نملكها أو نحملها من الإنترنت، أيضا باستخدام الفوتوشوب. لو ما تعرف أو جديد عليك، مصطلح الموكب هو عبارة عن قالب أو نموذج نضع عليه التصميم، مثل لوجو أو شعار على لوحة محل أو على كوب قهوة، أو مثل تصميم موقع على شاشة كمبيوتر أو تطبيق على جوال. ولها فوائد كثيرة، ومنها وأهمها أنه نقرب صورة المنتج النهائي للعميل بقدر الإمكان، فيكون قادر على الحكم على التصميم، وأيضا يشوف لو يحتاج يعدل عليه. في ذاك الفيديو كان كل الشرح على الصور، فلو تحب تشوف الفيديو حطيت لك رابط الفيديو في الوصف، وأيضا الآن ظاهر لك على الشاشة. ولكن يا صديقي، لو ما تعرف للفوتوشوب لا تقلق، ممكن تستخدم كانفا وتسوي هذا الموكب في ضغطة زر بأشكال كثيرة، في كروت، كتب، جوالات، كمبيوترات، تيشيرتات. حطيت لكم الرابط اللي شرحنا فيه عن الموكبس في كانفا في الوصف، وأيضا ظاهر لك على الشاشة في الأعلى. أما في فيديو اليوم بنتكلم عن الأنيميتد موكب، يعني من اسمها موكب متحرك، كفيديو مثلا أو بصيغة جف أو قف، بخطوات جدا بسيطة، وبنستخدم موكبز جاهزة من الإنترنت. حطيت لكم مجموعة من المواقع اللي فيها فري أنيميتد موكب اللي هي المجانية في وصف الفيديو، ممكن تستفيدوا منها. هذا الفيديو بينقسم لقسمين. الأول بنستعرض فيه طريقة تحميل بعض الأنيميتد موكب من كذا موقع من الإنترنت، بحيث أنه يكون سهل عليكم أثناء التحميل، ونجاوب على بعض الأسئلة أو الاستفسارات. ولكن لو واجهتك أي صعوبة بعد هذا الفيديو أو عندك أي سؤال، ممكن تترك لي إياه في التعليقات. لو تعرف كيف تحمل هذه الأنيميتد موكب من الإنترنت، ممكن تسوي سكيب للجزء الأول. أما في الجزء الثاني بنشوف طريقة العمل على الأنيميتد موكب في الفوتوشوب، وكيف نحط تصميمنا داخل هذا النموذج المتحرك بخطوات جدا بسيطة لما نصدر أو نسوي لهذا الفيديو أو الجاف إكسبورت. فلو يهمك الموضوع كمل الفيديو للآخر. خلونا الآن ننتقل للمواقع ونشوف طريقة التحميل. وهذا أول موقع معنا في بعض الموكبس المجانية. نروح للموكبس من هنا، وبعدها هنا هذه الموكبس اللي موجودة، في بعضها طبعا فري وفي بعضها بفلوس. ممكن نبحث على طول من هنا انه فري انيميتد موكب، وبيطلع عندنا مثلا هذه الأمثلة. ممكن نفتح على هذا، وبعدها نضغط من هنا داونلود فري، بيفتح لنا بالدروب بوكس. نضغط من هنا، ممكن نسوي ساين ان، بس ممكن على طول ننزل، نختار دايركت داونلود، وبيبدأ يتحمل معانا على طول. بس يخلص التحميل نختار على اوبن فايل، هو بيكون في الداونلود كزب فولدر، ننقله طبعا لأي مكان نبغاه، نحطه في فايل، وبعدها نضغط على الماوس رايت كليك ونختار انزب ونختار اكستراكت هير. بعدها لما نسوي كذا بيكون عندنا هذا ملف الفوتوشوب. كل ملف او كل انيميتد فايل بنفتحه او ننزله بيكون فيه ملفات مختلفة، بس احنا اللي بيهمنا ملف الفوتوشوب. أما ثاني موقع اسمه موكب وورد، وهو تقريبا أشهر المواقع اللي فيها موكبس مجانية، سواء كانت ثابتة كصور أو أنيميتد موكبس. نبحث هنا أنيميتد موكب، نضغط على سيرش، في عندنا مجموعة من الموكبس. طبعا هي تقريبا يكون مجمع لنا هذه الموكبس من مواقع مختلفة، وبنشوف هنا انه مكتوب عليها فري. ولما ندخل على اي واحد منها، مثلا ندخل على هذا، بنشوف انه بيعرض لنا شكل هذا الموكبس. احيانا بيكون في فيديو يشرح لك كيف تسوي هذا الموكب، وبعدها تضغط على فري داونلود. من هنا خلونا نشوف مثلا مثال ثاني. هنا مثلا جوال، هذا ايباد، هنا هذا البيلبورد اللي هي لوح الاعلانات اللي في الشوارع. ممكن هنا جوال، هنا مثلا هذا البيبر كب، كوب القهوة. هذا فيه مثلا زي ما قلت لكم قبل دقائق انه في فيديو يوريك كيف شكله، واحيانا يكون الفيديو يشرح لك انه كيف تسويه في الفوتوشوب وكيف تغير الصور من عندك. مثلا هنا هذا الجوال، نضغط عليه، نختار open new tab او نضغط عليه على طول مباشرة، ومن هنا بنشوف شكله، وممكن نضغط على طول على free download. بنستنى بس ثواني، بيفتح لنا على هذا الموقع. نضغط على داونلود موكب، وهنا بنشوف شكله يعني كيف بيتحرك، وتحته بيكون مثلا هذا الظل.
نختار داونلود، بيتحمل على طول معانا مباشرة. وأول ما يخلص التحميل بيكون نفس الملف اللي شفناه قبل كده، بنفتحه بيكون ملف مضغوط، نفتح الضغط عنه، وبعدها طبعا أهم شيء بالنسبة لنا هو ملف الفوتوشوب. انتهى التحميل، بعدها نضغط على Open File. من هنا فتح لنا الملف بس هو بيكون ملف مضغوط، نفتح عليه وهذا ملف الفوتوشوب. فنيجي نشغله، بس قبلها نفتح الضغط طبعا زي ما تكلمنا ونبدأ نشتغل عليه. ومن المواقع اللي ممكن نستفيد منها اسمه ويشير، في كثير ريسورسز مو بس فري انيميتد موكب، ممكن نستفيد من هذه المصادر المجانية. الشيء الغريب في هذا الموقع انه ما في مكان للبحث، يعني لما نيجي نبحث مثلا هنا resources and tools ما نلاقي موكبس، وهنا نفس الشيء. فممكن بس نبحث من برا انه نكتب اسم الموقع مثلا ويشير، والشيء اللي نبحث عنه مثلا فري انيميتد موكب. وهو هذا الموقع نضغط على أول رابط. في موكبس بتكون مجانية وفي موكبس لا، فنشوف الأشياء اللي مكتوب عليها فري. وفي بعض الأشياء لو شفتها وعجبتك ممكن تلقاها مجانية بمواقع ثانية. يعني مثلا هذه الايفونز شفناها بالموقع الاول اللي فتحناه او ثاني موقع كانت موجودة، لكن هنا مين محطوط انها مجانية، لكن هي مجانية بتلقاها. بس ابحث اما عن الاسم او خذ من الوصف، يعني انه 2 ايفونز موكب مدري ايه. فممكن تلاقي كثير من الاشياء اللي بمواقع تكون بفلوس تلقاها ممكن مجانية. فنختار مثلا الشيء اللي نبغاه، مثلا نختار هذا البيلبورد، نضغط على داونلود. وهذا الموقع فيه كثير أيضا من المصادر المجانية ممكن تستفيد منه. اللي هو هذا الموقع. في ناس كثيرة ممكن تلخبط انه تدخل عليه وتشوف انه لا يبغى فلوس، لا هو مو بفلوس، بس كل اللي عليك انك تضغط هنا، تحط هنا ان القيمة 0، وبعدها تضغط purchase again. لا هو بيكون باي، بس عشان انا جربت اني اسويها قبل كذا. فنحط الايميل اللي نبغاه ونحط get. هنا في ديسكاونت كود، هنا بس يكون مكتوب لك انه تحط الايميل. الثاني ديسكاونت كود لو كان الشيء اللي انت بتشتريه بفلوس فيكون عندك كود مثلا من مصدر ثاني فتحط هذا الكود، لكن لو كان مجاني ما تحتاج اي كود لانه اصلا مجاني. تحط الايميل اللي تبغاه وتضغط على get. من هنا بنقول view، بنشوف هنا انه في داونلود اول، لو ضغطنا عليها بنشوف اما ان ننزله كزب او ان نحفظه للدروب بوكس. ممكن نضغط على داونلود او داونلود اول. نضغط على الداونلود وبيحمل معنا، نضغط على open file، ومن هنا بيفتح الصورة وبيفتح لنا هذا الملف. نضغط عليه نفتحه بالوورد، عفوا النوتس. ومن هنا بيقول لنا عشان ننزلها نروح لهذا اللينك، فنسوي كوبي لهذا اللينك ونيجي نفتح صفحة جديدة نسوي له بيست، وبيدخلنا على جوجل درايف. ومن هنا بس نختار انه داونلود، وبعدها نختار داونلود anyway، فبيتحمل معنا. بعد ما انتهى التحميل نضغط على open file. نفس الشيء بيكون ملف مضغوط موجود في الداونلود، طبعا هذا ما نحتاجه، اللي فيه الصورة والملف اللي فتحناه وسوينا نسخ للرابط ممكن نحذفه خلاص. بس الصورة هذه فيها طريقة التحميل، انك تروح تسوي كوبي لهذا اللينك وبعدها تفتحه. طبعا يعني كل الملف هذا ما تحتاجه. بعدها لو ضغطنا هنا ودخلنا عليه طبعا نسوي له زي ما قلنا انبن. هنا في فيديوز يشرح لك مثلا عن هذا الموكب وكيف ممكن تسوي استبدال. وبعدها لو دخلنا على الموكب نفسه بيكون هنا انيميتد، وهنا ستاتيك اللي هو موكب نفس الموكب بس يكون ثابت كصورة يعني. ندخل على هذا وبعدها نضغط على هذا ونفتحه ونبدأ نشتغل عليه، وبنشوف كيف نشتغل عليه بعد لحظات. فهذه طريقة التحميل من هذا الموقع. الموقع شوي بتختلف طريقة التحميل، كل اللي عليك انك تتبع التعليمات او اللي بتلاقيه، يعني تتبع هل هو بيرسل لك اياه على الايميل، هل تحتاج تسوي نسخ الرابط وبعدها تروح تسوي له داونلود مرة ثانية. في طرق مختلفة لكن بالاخير الخطوات بسيطة. وهذا أيضا من المواقع اللي الجودة فيه جدا عالية للموكب، سواء كانت الموكب الانيميتد اللي هي المتحركة أو الموكبس الثابتة. وفي مجموعة أيضا من الإلستريشن وغيرها من المصادر، لكن إحنا اللي بيهمنا الموكبس. نجي هنا ونختار من فوق الفري موكبس، وفي هنا مقسم لنا إياها ككاتيجوريز أو تصنيفات، أو ممكن نضغط على فيو أول فبيفتح لنا هنا ونتفرج على كل الموكبس المجانية، نقدر ننزلهم تماما فري.
أو لو نبغى نستغل الوقت خلاص نختار اللي احنا نبحث عنه اللي هو الفري انيميتد موكب ونضغط على انتر. فهذه الأشياء المجانية الموجودة، لو نحب نتفرج عليها نضغط مثلا نختار هذه الساعة، لو نبغى نشوفها نضغط على الفيديو بلاي ونتفرج على شكل الموكب. بعدها لو اوكي ونبغى نضغط على داونلود. من هنا بيطلب منا نحط الايميل، نكتب الايميل ونختار سبمت. هنا تقدر تحط صح لو كنت تبغى يعني ماركتينج ايميل توصل لايميلك، بس لو لا خلاص اضغط بس كومبليت. بعدها بيقول لك انه الموقع اللي انت فيه، اختار الموقع اللي احنا فيه او الكونتري. بعدها كومبليت، بيقول لنا انه بيوصل لنا الايميل بعد دقائق، ونروح نشيك على الايميل. فعلا وصلنا هذا الايميل، نختار على داونلود، وبعدها بدأ التحميل معانا هنا. وبعد ما انتهى التحميل نختار من هنا ونختار شو ان فولدر. بعدها نضغط دبل كليك، طبعا لو نبغى نشتغل عليه نختار انزب اول. وهنا هذا ملف الفوتوشوب، نضغط عليه دبل كليك ونبدأ نشتغل عليه بعد ما نسوي انزب. فهذا كان الموقع الرابع، وهذه طريقة ايضا مختلفة عن الطرق اللي شفناهم. الان بنبدأ في الفوتوشوب ونشوف الخطوات العملية وكيف نغير بهذه الموكبس. بعد ما نفتح الضغط عن الملف نفتح ملف البي اس دي او ملف الفوتوشوب على الفوتوشوب. الان لو كان اول مره تشتغل على الانيميشن ممكن تستغرب انه وين الفيديو او كيف اشغل الفيديو، كيف ابدا اشتغل على الفيديو. كل اللي علينا نسوي اول خطوه واهم خطوه علشان نقدر نبدا نشتغل على الفيديو اننا نروح لقائمه ويندو، وبعدها نختار على التايم لاين. بيظهر لنا هنا التايم لاين، ممكن نسحبه على فوق ونبدأ نتحكم فيه أكثر. ممكن من هنا نسوي زوم إن أو أوت، ممكن نصغر هذه الأنيميشن، نجي للنهاية ونسحبها. ممكن كل واحدة على حدة لو حبيت تغير في الأنيميشن أو حبيت تقصر فيه. وممكن أيضا تضيف أوديو لو نبغى مثلا نفتح هذا نشوف شكله، بس نجي نضغط على البلاي، ومن هنا تقدر تعيد كفريمات أو تعيده بالكامل. نضغط على بلاي فتشوف شكل الصور وهي بتتغير. فهذا مثلا الانيميشن. لو تحب تعرف اكثر عن هذا التايم لاين، في فيديو اشتغلنا فيه على انيميتد اركتكتشر دايجرام، وتعرفنا على طريقة العمل بالتفصيل على هذا التايم لاين، وكيف نضيف صور وكيف نتحكم فيها وكيف نتحكم بالمدة وكيف نضيف مقاطع ومؤثرات صوتية. حطيت لك الرابط في الوصف، وايضا ظاهر لك الان الفيديو على الشاشة. تقريبا الفيديو قصير مدته فقط 10 دقائق، وبتتعلم منه كل الاشياء المهمة أو الأشياء الأساسية على التايم لاين. الآن اللي علينا إنه إحنا نبغى نغير الصور في هذا الفيديو. طبعا إحنا الآن ما رح نتكلم عن هذا التايم لاين، نبغى بس نعرف كيف نغير هذه الصور ونحط الصور الخاصة فينا. الآن كل اللي علينا نسويه إنه نضغط على السمارت أوبجكت. إحنا أكيد لو اشتغلنا على موكبس قبل كذا بنكون عارفين إنه السمارت أوبجكت اللي هي اللاير اللي عليها الآيكون هذا المربع، هي اللايرز اللي بنضغط عليها ونبدأ نغيرها. نضغط على هذه اللاير، بس نضغط هنا ضغطتين بيفتح لنا ملف فوتوشوب منفصل. ما لنا دخل في التايم لاين بهذا الملف، كل اللي علينا نركز عليه انه نجيب الصورة اللي نبغاها ونسوي لهذه ريبليس. نفتح نضغط على فايل اوبن او نختار كنترول او، وبعدها نفتح الصور اللي نبغاها. مثلا نفتح ممكن الاربع صور مع بعض ونبدأ نغير. نفتح الصورة الاولى مثلا هنا، نسحبها على هذا الملف ونكبر الصورة. نتعامل معاه كملف فوتوشوب عادي، ممكن تحط اللوجو، ممكن تحط موقع. هذه الصورة أنا بس نزلتها كمثال من موقع آرك ديلي علشان هذا الفيديو. أول ما نضغط على كلوز بيسألنا إذا نبغى نحفظ هذا التغيير، نضغط على يس. بعدها لو رجعنا على الملف الأصلي بنشوف إنه غيرنا الصورة الأولى. بعدها نفتح الصورة الثانية، من هنا طبعا نروح للصورة رقم 2 أو نسحب هذا مثلا على قدام مثلا بهذا الشكل، وبعدها هذه الصورة خلاص نسكرها ما نحتاجها. نسحب الصورة الثانية لهذا الملف بهذا الشكل ونسحبها أو نكبرها. طبعا يعني بس هذه الصور كمثال، ممكن نختار أي صور ثانية أو شيء اللي احنا حابين نعرضه على هذا الانيميشن. بعدها نضغط كنترول سي تو سيف، وبعدها كنترول دبليو تو كلوز، وهذه أيضا نحتاج نسكرها كنترول دبليو إن نسكرها. نروح للصورة الثانية، بنشوف إن غيرنا هذه الصورة الثانية. لو شغلنا الانيميشن بنشوف انه احنا بدلناها. نضغط الصورة الثالثة. طبعا كل
موكب ننزله بيكون فيه أشياء مختلفة. يعني ممكن في موكبز بيكون فيها ظل، وتقدر أيضا تكون سمارت أوبجكت وتقدر تتحكم بهذا الظل، سواء تغمق أو تفتح، أو ممكن يكون في ريفلكشن لجلاس أو إضاءة فتقدر أيضا تتحكم فيه. نضغط على هذه الصورة الثالثة ونسحب عليها هذه الصورة، نسحبها لهذا الملف، نكبر الصورة. بعد ما سوينا بليس لهذه الصورة نسكرها كنترول دبليو، وبعدها ممكن نختار سيف أو سيف، وبعدين نسكر الصورة. بقت لنا تقريبا آخر صورة، هذه الصورة خلاص استخدمناها. نضغط على هذه الصورة رقم 4 بس ضغطتين على نفس اللاير، وبعدها نسحب هذه الصورة لها، نكبرها. طبعا لو ما تبغى هنا التايم لاين ممكن تسحبه على تحت، بس بيكون ينسحب بكل مكان لو سويت له كلوز. ونكبرها بالشكل اللي نبغاه، مثلا هذه الصورة. إذا أوكي نضغط على كنترول سي تو سيف وكنترول دبليو تو كلوز. وهذه الصورة أيضا ما نحتاجها سكرناها. وكذا نكون خلصنا وحطينا كل الصور سوينا لها ريبليس. نشوفها في الأنيميشن، نضغط على بلاي. فكذا نكون خلصنا. طبعا ممكن تغير أكثر، يعني هذه الصورة لو ما عجبتك ممكن تروح تجيب صورة ثانية، أو ممكن تضغط دبل كليك وتروح مثلا للباترن وتختار أي باترن تبغاه، أو ممكن تجيب صورة وود غير هذا وبعدها تضغط عليها وتخليها برسبكتيف. تجي من هنا تختار من الرايت كليك أو كنترول تي تو ترانسفورم، وبعدها تضغط على أي طرف وتختارها برسبكتيف وتبدأ تعدل البرسبكتيف لو ما عجبتك صورة هذا الود. الآن نكون خلصنا وغيرنا كل الصور وخلاص اللي هو الموكب تمام، وحبينا نصدره. نقدر نصدره كصيغة إما جف أو قف، ونقدر نصدره كفيديو. يعني مثلا على حسب إحنا وين نبغى ننزل هذا الفيديو. لو نبغى ننزله على الانستغرام ما يقبل الجف، وإذا لازم ننتبه الأشياء معينة الآن بنتكلم عليها لما نجي نسوي تصدير. ممكن نضغط على هذا الآيكون إنه تو إكسبورت أو تو رندر لهذا الفيديو، ونبدأ نصدره. هذا بيتصدر ك MP4 أو إكسبورت ك MP4 كفيديو يعني. أو ممكن نروح في طريقة ثانية إن نروح الفايل وإكسبورت، ومن هنا نختار لو نبغى نحفظه كجف نحفظ سيف فور ويب، أما لو نبغى نحفظه كفيديو نختار رندر فيديو أو نختار من السهم اللي تحت. خلونا نشوف لو نبغى نسويه كفيديو نضغط رندر فيديو، ومن هنا نسميه الاسم اللي احنا نبغاه، وهنا سيلكت فولدر، الفولدر اللي او الملف اللي بيحفظ فيه هذا الفيديو. وبعدها هنا مثلا الكواليتي، او يعني مثلا لو نبغى كواليتي اقل او اعلى ممكن نغير من هنا المقاسات على حسب المقاس اللي احنا نبغاه، وهذا الفورمات. باقي الاعدادات تقريبا ما نحتاج ان نغيرها، ونختار على رندر وكذا بيسوي لنا اياه اكسبورت كفيديو. اما لو نبغى نسويها كجف او قف نروح للفايل نختار اكسبورت، وبعدها نختار على هذا الخيار سيف فور ويب. نستنى بس شوي لما يتحمل من هنا. الشيء المهم من هنا انه هنا بيكون زومد. هنا البريسيت اللي نحتاج نغيرها انه نختارها كجف، بس شوي بيكون يسوي له لود. وكذا انتهى التحميل. من هنا نحتاج انه تقريبا ما نغير ولا شيء الا الصيغة من هنا. لو المهم ان الاعدادات تكون تقريبا هذه هي بدون ما نغير فيها ولا شيء. الشيء اللي لازم جدا ننتبه له مقاس الملف. طبعا لو احنا نبغاها كجف او قف السايز هذا جدا كبير، ممكن نصغره لشيء اصغر من كذا. لما تصغر لا تقلق، لانه بتكون البرسبكتيف او البروبورشن المقاس بيكون صح طول ما انها لينكد زي كذا. لكن لو سويت لها ان لينك وغيرت بيكون في يعني لازم تحسبها بنفسك. لكن خلها لينك وصغر مثلا عن هنا، مثلا نخليها 600 أو 500 بحيث أنه يقل المقاس عن كذا، وكذا بيكون صغر لنا حجم الملف. المقاس معقول، ممكن نكبر أكثر من كذا أو نصغر بحسب الموقع اللي نبغى نرفع فيه هذا العمل. يعني لو زي بيهانس أو غيرها من المواقع، بس اتأكد أنه يقبل هذا الحجم من الملفات. وأيضا من المعلومات المهمة هنا أو من السيتنجز المهمة أنه هنا كم مرة يعيد هذا الفيديو. يعني هل تبغاه يتكرر forever؟ بكذا كل ما يخلص بينعاد من نفسه. طبعا هذا الاختيار موجود في الصور المتحركة أو الجرافس، لكن ما هو موجود في الفيديوهات. فهذا يعني لو أنت تبغاه يشتغل مرة واحدة وخلاص يوقف اختار once، لكن لو تبغاه يستمر متكرر نختار forever. وبعدها نضغط على السيف،
وبكذا نكون تعلمنا طريقة عمل الانيميتد موكب بالفوتوشوب بخطوات جدا بسيطة. يا رب يكون كل شيء سهل وواضح وبسيط بالنسبة لك. لو عجبك الفيديو اشعرني بالضغط على زر اللايك، واشكر دعمكم الدائم ورسائلكم اللطيفة اللي بتوصلني. لو تهمك هذه المواضيع يسعدني اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس لو تحب يوصلك اشعار لما ينزل محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل اسبوع وبنتكلم عن التصميم وبرامج التصميم. إذا عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح اترك لي إياه في التعليقات وبرجالك في أقرب وقت إن شاء الله. أشكركم جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لكم كل التوفيق والسداد. أترككم أنا هنا في أمان الله.